بدي ارحب بالدكتور شربي النحاس، امين عام مواطنون ومواطنات في دولة، وبالصحافة علي حجازي، وبالخبير الاقتصادي دان أزي. اهلا وسهلا فيكم. شربي النحاس، هل السلطة بعدها شرعية بلبنان؟ السلطة واقعيا ما عدا القوى الأمنية والجيش سقطت لأنه أدواتها تعطلت. وكتير مهم نبلش معك بهالسؤال الوجيه، لأنه نحن اليوم مش بمعرض لا وصف ولا نقاش عن الماضي. نحن اللي بيهمنا إنه مواطنينا يقدروا يمسكوا بهاللحظة ونقدر نطوي 40 سنة من الحرب. بالتالي لازم نتعامل مع الواقع مثل ما هو. مش صحيح انه البلد تعطل لانه ناس تظاهروا. الناس تظاهروا لانه علاقات اليوميه العاديه تعطلت، لانه وقعوا بالدين وما عم بيلاقوا شغل. العدليه هلا عم بتصوفر، الادارات مسكره، الحكومه اللي بيسموها حكومه ما عم تجتمع، مجلس نواب عم بيتلهى، والمصارف مسكره. هيدي هي علاقات الناس بين بعضها فعليا. هيدي ما مفترض يكون موضوع نقاش، مجرد إقرار. هذه كلها تعطلت، وبالتالي صرنا بمرحلة انتقالية بهمنا نحمي مجتمعنا. عم بتطمنوا لعلي حجازي، ليه ما طمنت رئيس الجمهورية وتفاوضت مع سعد الحريري وفتحت هالقنوات مثل ما تفضل وقال؟ اللي عم بيقولوا طبعا بيستوقف مداخلة السيد حسن نصر الله بعد مداخلة رئيس الجمهورية وبعد مداخلة رئيس الحكومة بوصفه رئيس مجلس الوزراء. هني بشكل برجع بحكي عم نحكي وصف. خلينا نحكي مع مواطنينا ومواطناتنا بالوقائع. هذه الأرصدة 3 يلي كتير مهمين عند ناس وعند ناس قال نعرفوا كتير منيح البلد. هاي 3 أرصدة رميت وحدة ورا الثانية وما كان لها ولا تأثير فعلي على مسار الأمور. المصارف ما زالت مسكرة، وطلع موظف كبير اسمه رياض سلامي يقول نحن على مسافة أيام من الانهيار. شو ما حط سبب خيي؟ بحب بلش بهاي النقطة لأنه هاي كتير مهمة. هلا صديقنا التاريخ بنعرفه كتير منيح. ما بيجوز انه يتحول، وما عم دافع عنه ولا بدي هاجمه. هيدا موظف، ما بيجوز يتحول أي موظف إلى كبش فداء. لما من أسبوع بيطلع بيدافع عن حاله بالنيويورك تايمز إنه عم بيتهموه بالفساد لأنه هو عم بيواجه تبييض الأموال، واليوم يلي صرحوا، أنا بشعر إنه هالسد المنيع الهالي اللي بنيت حوالي شخص بني آدم عامل ما يعمل وما لا يعمل، ما بيجوز تحويله لكبش فداء، لأنه هيدا يعفي من هم مسؤولون من المسؤولية. اجا يقول شو؟ اجا يقول هيدا البلد قايم على اساس انه اولاده بيهاجروا بنهجرهم وبيبعتوا لنا مصاري، ما بقى عم بيجي مصاري. معناتها كل الكلام عن الهدر والعجز والفساد كان، مش رح اقول كذب، كان جهل. الجهل أسوأ من التآمر، أسوأ، لأنه التآمر بيكون له منطق أنت بالجهد بتفهمه. الجهل ما بيتعالج، الجهل يسقط المسؤولية. نحن لما بيجي بيكمل بيقول نحن عندنا 3 أيام إذا استمرت، لأنه الثقة وما الثقة. يا خيي، مين اليوم ممن يدعون المسؤولية بيعرفوا اليوم بهاللحظة قديش الموجودات المالية المتاحة فعليا للبنان؟ مين بيعرف الذهب قديش باقي منه قديش شيء؟ نحن لما بنقول أصبحنا واقعيا في حالة يلي السلطة تعطلت، أصبحنا في مرحلة انتقالية. المسؤولية إدارة المرحلة الانتقالية. أول شيء بالمرحلة، أول شيء بالمرحلة الانتقالية إذا كان بده يتولاها مسؤولون فعليون يعملوا جردة. شو عنا؟ أنا فيي أكد لك علم اليقين إنه هؤلاء المسؤولين 3 إن كانوا بمراكز رسمية أو برصيد شعبي استثنائي، نعم، مقتنع أنا إنه ما بيعرفوا شو كانوا معتي، شو هو فعليا واقع موجودات هالبلد تيرجع يقلع. يعني هول ال 30 مليار اللي بينحكى عنهم انه المصرف المركزي معه اياهم، حضرتك عم بتشكك بهالرقم؟ نفى اليوم حاكم مصرف لبنان، نفى
انه في 30 مليار، لو في 30 مليار ما بيقول نحن على بعد ايام. دان أزي بوضوح كامل. ليه معقول يكون عم بيتهرب مصاري لبرات انا لبنان؟ ما عندي معلومات انه عم يتهرب مصاري، ما فيني اجي شربل النحاس عندك ما فيني معلومات؟ احكي. لما بيتبين انه كل الصوره يلي كان ماشي ترويجها، خي شو اجي تقول ورا الاصلاحيه انه ماشي الحال مش هيك، بطل عنا هلأ عجز. نحكي عنها. لما هيدا انكشف، الريبه واجب للي بيتحمل المسؤوليه، الريبه واجب للي بيتحمل المسؤوليه اكيد. شربل النحاس، هل المودوس اوبراندي او آلية العمل للثوره رح تودينا الى افق مسدود؟ هل بلشوا يملوا الناس من تسكير الطرقات؟ سؤالك البر واللي قاله استاذ علي رح جاوبك عليهم بالاساس. بتامل الناس يسمعونا منيح، نحن بلحظه ثمينه بس كتير خطره. انا ما قلت الشرعيه، انا قلت اداء السلطه. اداء السلطه، الدوله هي وظائف تؤمن او لا تؤمن. اليوم الوظائف تعطلت. اثنين، ما بيجوز نضيع نخلط السبب بالنتيجه، مش لانه الناس نزلوا خربت الوضعيه الاقتصاديه وتعطلت السلطه، لانه الناس خربت حياتها، لانه الديون وما عم بيقبضوا معاشهم وما عم بيلاقوا شغل، حتى هجره ما عاد مفتوحه قدامهم نزلوا على الشارع. ما بيجوز نخلط السبب بالنتيجه. نعم. ما بيجوز السبب البنيوي اللي صار له 30 سنه عم بيفعل نعتبره انه هيدا ظرف وبيمرق وبكره بيتعبوا. اذا تعبوا اليوم رح تبين التفليسه بعد اسبوع ورح يرجعوا ينزلوا. هدر الوقت، هذا الوقت كتير ثمين. عم نحكي عن شيء يلي اليوم بدنا نتعامل معه بواقعه. السلطة تعطلت. شو هي السلطة اللي تعطلت؟ السلطة اللي تعطلت هي ائتلاف زعماء الطوائف يلي غالبيتهم زعماء ميليشيات وأصحاب مليارات. هذه السلطة يلي يا بيعلقوا ببعضهم يا بيتصرفوا كمكونات، مش قصة منحبها أو ما منحبها. هيدي تعطلت. أيمتى تعطلت؟ بلحظة يلي هالمجتمع بحاجة لدولة. ليش؟ لأنه الإفلاس حصل. يا حوي رياض سلامة عم بيقولها ورقعة، مش مهم، ما عم نحاسبه كشخص. هيدا موظف، هيدا أخذ هالمدى لأنه السلطة صار لها كذا سنة معطلة وكيف بيعلاه عمول بيعمل وما لا يعمل، بس نحن ما عم نفهم بهالشغلة ديرة انت. هيدا الإفلاس حصل. شيء تاني اللي عم بيلمح له المنطقة حوالينا، مجتمعات عم تتمزق، الدول عم بتتاجر بالعالم. لهذين السببين نحن بحاجة لدولة. هاي الدولة ما فيها تكون هذا الائتلاف. هيدا من باب المسؤولية. هالدولة تكون فعلية، بدها تكون دولة مدنية نطوي. هال 30 سنة هيدي الدولة هي اللي بتاخد قرار. يعني ثورتك منه على الأداء بس، هو على النظام. النظام سقطت إمكانياته على الاستمرار بوقت يلي المجتمع بأمس حاجة لدولة. مين بده يعمل كابيتال كنترول، يعني رقابة على حركة الأموال؟ مين ما بيحق له مصرف لبنان؟ شو عم نحكي نحن؟ مين بده يفاوض مع الدول الخارجية؟ مين بده يعرف فعليا إذا هالذهب فينا نسترجعه إيه ولا لا؟ ولا تنازل من يسمون النواب من 96 لليوم كلياتهم عن سيادة الدولة وحصانتها تجاه محاكم نيويورك؟ مين نسينا نحن انه آل دلول اخذوا حكمة من المحاكم الامريكانية بحجز اموال الدولة بطيارة الميدل ايست؟ نحن ما بنعرف انه ابناء فتوش رافعين دعوة على الدولة اللبنانية قدام محاكم نيويورك؟ يا عالم ما حدا يكذب عليكم. اليوم انتهى 30 سنة من حكم يلي ارتضيناه لأنه عشنا الحرب. اليوم حلا نبني لمجتمعنا، وبالتحديد ليلي بمجتمعنا مستهدفين مرتين، مرة لأنهم لبنانيين ومرة لأنهم عم بيواجهوا الاستعمار. هن بيسموه استكبار، أنا مسميهم مواطنين مواطنات، هن معتبرين حالهم شيعة. نحن الوحيدين إذا كنا واعيين اليوم بهاللحظة إنه قادرين نحول هاللحظة إلى دولة مدنية، قادرين ننقذ مجتمعنا، قادرين نحول التضحيات إلى قربان لبناء ما يستحقه هؤلاء الشباب. مش يطلع موظف يقول أو مكنسي إنه هيدا البلد غناه بتهجير شبابه. خلينا نوعى وما نفوت هالفرصة. هيدا اللي بدي لكم إياه. الطائفية السياسية هي الخلل الأساسي بنظامنا، إيه أم لا؟ وأي نظام بيطمح له شرب النحاس؟ شرب النحاس لا بيطمح ولا بيوصف شو لازم وشو عباله. شرب النحاس بيعتبر حاله، لأنه عشت الحرب وعشت كيف خلصت وعشت الإعمار، بيعتبر حالي أنا
والرفيقات والرفاق بمواطنون ومواطنات بدولة اللي اسمه مواطنون ومواطنات بدولة الحزب، لأنه هيدا الموضوع بيعتبروا حالهم مسؤولين مش تجاه هالمجتمع عنه، وبالتالي أنا مسؤول أول شيء عن الأستاذ علي. بس بتوافقوا على الوصف اللي حكاه قبل البريك انه 80% من الناس الموجودين بالساحات بينتموا لاحزاب السلطه ولاء مذهبي والى ما اخره؟ حدا بينتمي لشيء، والولاءات انشرت بالمال، انشرت بالماورائيات، انشرت بالقلق. هيدا واقع مجتمعنا مثل ما هو، ومثل ما انا بعتبر حالي مسؤول عنه، انا بعتبر حالي ولازم كل مسؤول يعتبر حاله مسؤول عن المجتمع كله. وبهالنقطة بدنا نوضح كم شغلة. هلا دارت الحديث انه خالد صارت انه يا لطيف القوات شو عاملين، ما بنعرف تاريخ، انا اللي ما بيعرف يقرا تاريخ. هلا استقال 4 وزراء من القوات، بحياة الله مين بعد بتذكرون؟ هيك أنا استقلت لأنه وقت علقت مع كل اللي كانوا بمجلس الوزراء، من نجيب مئاتي وعلي حسن خليل وشبيبة حزب الله، جربوا يرقعوا بس دخيلك معاليك مش وقتها نعمل مشكلة تما يخلوا ينعمل تغطية صحية شاملة للمواطنين. معليش مش زيت الشيء، كان عندها وقع أكثر من استقالة 4 وزراء قوات، اليوم ما بقى حدا عم يحكي عنه. بس القوات ما عاشوا شهر عسل مع الحكومة. مش مهم أنا مش همي لا القوات ولا فلان ولا فلان، المجتمع. خيي حزب الله استمد قوته من الإيمان الديني تبع هالمقاتلين وقدموا تضحيات والى اخره. ولخي بتعرف شي بلد بالعالم يلي بيصير فيه انتصار بحجم يلي صار بال2000 وبال2006 وبتخلص القصة انه بنعمل تسوية وبنفوت على حكومة، مصدر القوة يلي حزب الله من خلاله عمل هالإنجاز التاريخي هو ذاته يلي قيد حزب الله. اليوم بيخلص حزب الله بيحط كل رصيده ليدافع عن ورقة، هيدي ورقة المدريثونية. معقول؟ لازم ننقذ المقاومة من نفسها، هي مسؤولية. لأنه لما بيطلع بكلام كلنا فهمناه كتير منيح، أمين عام حزب الله بيقول إنه بيئتنا وجمهورنا، هيدا الكلام بالذات بفرجي شغلتين، إنه أصبح لوقوعه في المنظومة الطائفية أسير تحالفات، وأكثر من هيك هو بهذا العمل أفسح مشرعا الباب أمام التدخلات الخارجية اللي هي موجودة على طول، بس صارت الباب قدامها واسع، لأنه هون بيتشقف المجتمع إلى هذا المجتمع وهذا المجتمع وهذه البيئة. نحن مسؤولين ننقذ مجتمعنا كله سوا. كيف إنقاذه؟ ممكن الحديث يتشعب، ما بيجوز نضيع بين التفصيل والأساس، ما بيجوز نضيع بين السبب والنتيجة. مش المشكلة إنه الناس نزلوا، يا ريت نزلوا قبل، يا ريت من سنة نزلوا ما شاركوا بهذا المهرجان التافه يلي اسمه الانتخابات وضيعوا الفرصة. لما انعملت الانتخابات ما صارت إلا لأنه اللي رتبوها كانوا ضامنين النتائج. بس نحن ما بنشمت بمجتمعنا. بس حضرتك شاركت بالانتخابات طبعا تنثبت ميزان قوة. أنا كان مشكلتي مع النخب يلي ما ترشحت، لأنه كل واحد خايف تخلصنا كملنا الانتخابات باللي بقيوا. ما بشمت أنا بشعبي وبمجتمعي، ما بشمت أنا أكون مسؤول عن بكرة. هذه السلطة على واقعها سقطت من باب تعطلها، وبالتالي نحن في مرحلة انتقالية. إدارة المرحلة الانتقالية شيء كتير صعب، توزيع خسائر ما حنفوت، شيء كتير صعب، تفاوض جدي مع الأطراف الخارجية. نحن ما عنا عملة وطنية، نحن ما تبقى من أموالنا برا، نحن تنجيب القمح وتنجيب البنزين وتنجيب الدواء بدنا نستورد. ثالث شيء إرساء شرعية تهالدولة تكون قادرة تخلي شعبها يضحي لأنه عنده غاية، مش بس توزيع عادل، توزيع هادف. نحن ما يسمح لمجتمعنا بالدفاع عن بقائه وتماسكه تما نخلص يهاجر بعد 500,000 شاب وبنت. الشرعية يلي بتجمعنا وما في غيرها كرمال هالحاجة، حاجة بناء دولة فعلية، هي شرعية الدولة المدنية. كل واحد طبعا أساسا المؤمن ما حيطالب يكون في دين دولة، يلي بيطالب دين دولة عم بزعبر. الإيمان إذا ما كان قائم على اقتناع شخصي منه إيمان. وبالتالي الدولة المدنية، وهذه الدولة المدنية نكون واضحين، هيدا مش حكي، هيدي بتحطنا فعلا في عداء أساسي مع الكيان العنصري الاستكباري العدواني الديني يلي اسمه إسرائيل.
هون عم نحكي عن جد، مش بنعمل حالنا انه ايه ونحن مين مستعد. نحن عم ندعي الى سلطة تتولاها على عبء الإرث اللعين يلي ورثناه من 30 سنة ويلي كل يوم عم بيزيد. تتولاها حكومة لها صلاحيات تشريعية نعم. تتولى هذه المهام من البرلمان لفترة الحالي، محددة. من البرلمان اللي بده يعطيها الصلاحية. يا خيي راحوا على الدوحة ب3 أيام، عملوا قانون وجابوا رئيس جمهورية وطيروا الدستور. عند التمثيل شاطرين كتير بالتمثيل. نحن عم نحكي على كتابة النص، كتابة التاريخ، مش التمثيل. شاطرين بالتمثيل يمثلوا. بدي احاول اوضح بسرعه رجاء 4 نقط بتصور كتير مهمين. 1، عندنا سعرين للدولار فعليا، مش حكي. طبعا تسكيره ليش مسكرين البنوكي؟ مش لانهم يساريين، اصحاب البنوكي خيي بتواصل كل يوم رجعوا كلهم يحبوني، ما انا درت من اكبر المصاري 15 سنه، هن عم بيطالبوا بمنع التحويلات كابيتال كنترول. بقى خلينا نتعامل مع الواقع، مش كل واحد يخبرنا طالع نازل. ليه حاكم المصرف ضد رياض يا اخي لا، انا برجح لانه ما بقى معه دولارات، مش هيك عم بقول بدنا نعرف ليش شو في. ضد انا بقول لك ليش ضد، لانه ما بده تطلع منه، يعني تطلع منه بيطلع هو كبش الفدا خي، حكيناها هيدا موظف يعني ما اسكيب موظف هذا. طلعت منك ومن شرب النحاس طبعا اكيد. طيب. يعني بده يلبسوه اياها له لحاله، لبسناها لشخص. هلا هو كان بيسوى يكون عنده الشجاعه لما راحت القصص من ال97 وقفت المكنه، كان عنده الشجاعه يقول انا بوقف وبستقيل، انا ما بقبل اني كذب على العالم واتدين مصريات الناس بالدولار لاقول هودي موجودات واحتياطي. ما كان عنده الشجاعه. اليوم منا بموقف لا المحاسبه من باب الشماته، انما من باب المسؤوليه عن الغد. هيدي الدولار هيدا حاصل خيي. 2، الورقه خيي طلع امين عام حزب الله لا للتسخيف، انا قريتها خيي وصفطه مثل ما لقيتها. هي حدا عم نضحك على بعضنا يعني انه بطل عندنا خدمه دين هيك شطبناها؟ شرفكم معلش شويه مسؤوليه. انه هلا عم بيحكوا عن قضيه انه عم تحكوا انه المبالغ الكبيره، لا بتستاهل الموضوع يا جماعه. في مصريات الضمان الاجتماعي هيدي مأسورة، هيدي بيسموها نون ماركت ديبت، يعني هيدي بنطرقها ما خص السوق فيها. هيدي 4 سنين ما تحولوا مصريات الضمان. هاي مصريات ملايين من اللبنانيين الفقراء والمعترين. في مصريات قلت لي عن الانتخابات، قلت لك النخب ما ترشحت، لانه هذا المجتمع لما انضرب بالخاعه مش تحول لطوايف، تحول كمان لنخب مفسده. هيدي النخب اللي ما بتقبل تواجه. هيدي النخب اليوم من نقابات مهندسين واطباء ومحامين واساتذه. صار لنا سنه ندوات بيروت وبطرابلس. يا جماعه هاو مش مصرياتكم انتم يا اعضاء النقابات يلي طبعا بيمثلوا المعزوفه الطوايف والمكونات وهودي. انتم مضطرين انكم تفرضوا التفاوض من اليوم مع السلطه لتحافظوا عليهم. ولا واحد استرجع. وين صاروا؟ ثالث شيء قضيه التفاوض خيي. بدنا نتفاوض على شو؟ ما بنعرف بعضنا كتير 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 منيح. المسؤوليه اليوم التفاوض على انتقال سلمي، برجع بكرر سلمي للمسؤولية. كوننا في مرحلة انتقالية لمن لديه المعرفة والجرأة وحرية القرار ليقوم بدور ما حدا بحب يقوم فيه بالعالم، يلي هو توزيع خسائر. آخر شيء يلي بده يقوم بهذا الدور ما بيكون تكنوقراط. تكنوقراط يعني عم بيكذب، يعني يا حني ناتعين كذا تكنوقراط بهذه الحكومة جايبين شهادات كل يوم بيطلع عليهم انه حكي مع رئيس وما بيسترجي يحكي. السياسي شرف إنقاذ المجتمع لما بيكون مهدد، مش خناقات على المناصب. ما بقى في منافع يا عالم. ما بدنا يهاجر بعد 100 أو 200 ألف شاب وبنت من هذا البلد. هيدي هلأ عم تنلعب. ما نضيع الشنكاش انه هيدا قال مدري مين وهيدا عم بيتحين والخارج عم بيتدخل. اكيد الخارج عم يتدخل، ما نفسح له المجال. هيدي امر يتحتم عليه مسؤولية تاريخية. ما نضيع الحديث سواء عن حسن نية، عن حشرة، عن مراهنات صغيرة، عن انه صار مهم وما صار مهم. ما حدا مهم، ما حدا مهم. بقاء هذا المجتمع هو المهم مو بس. دان أزي بدي ارجع لك معلي بزركه، يعني لانه عم بيقولوا لي مش بس جوجل، انا ضربت على جوجل بلومبرج كمان. بلومبرج وكاله جديه
معقول يكون صار سعر صرف الليره 1700 لا كمان البلومبرج كمان في محلات بالإليكويد سكيورتيز، يعني منا ريلايبل، منا شغله ريلايبل. هلا انصرفت عند الصرافين ب 1750 ما في شك. ايه بس مش السعر الرسمي، مش السعر الرسمي. هلا هو في سعرين مثل ما قال السيد شربي. لا واضح، في سعر كلنا عايشين ما بالبلد. في سعر رسمي بحياته، كان في سعر رسمي بالمنشور الخبريه بقانون النقد والتسليف. الماده بتقول هلا طبعا مش مطبقه انه يحدد سعر صرف الليره اللبنانيه بكميه محدده من جرامات الذهب. وينو الذهب؟ بحكي واحد يخبرنا قصة. مش اكيد ان شاء الله، بدنا نعرف، بدنا الكشف. علي حجازي، دان أزي، وشربي النحاس، انا بدي اشكر وجودكم معنا. للاسف انتهى وقت هالمحور. رح ناخذ بريك وننتقل للمحور الثاني مع ضيوف اخرين.